لو ما شفتش الحلقات اللي فاتت من حكاية تيان هتلاقيني سايب لك الرابط بتاعها تحت في وصف الفيديو. ودلوقتي خليني اقول لك ابرز احداث الحلقة اللي فاتت. شفنا لما المعلم الكسندر حط لهم عقبات صعبة جدا، وشفنا كمان لما تيان كشف وش الاميرة ماري والكل اتصدم من جمالها، وشفنا كمان المعلم تيان وهو بيقول لالكسندر انا محتاج 3 ايام مش اكتر، وشفنا كارمن لما ساعدته وودته لمعبد التنين الاسود، وساعتها المعلم تيان دخل ودشمل كل اللي فيه، وساعتها وصل قائد المعبد وركع قدام تيان وقال له انا هعمل لك كل اللي هتقول عليه حتى لو كان هيضرني. وشفنا كارمن وشياو وهم مصدومين ازاي تيان خرج من المعبد، ويا ترى ايه اللي هيحصل بعد كده؟ ده اللي هنشوفه دلوقتي يا صديقي. اذكر الله وصلي على النبي ويلا بينا نبدأ الحكاية. وبنكمل لما شياو ما بيكونش مصدق نفسه ان تيان خرج من معبد التنين الاسود سليم، وبيسأله ازاي ده انت المفروض كان زمانك ميت، وبيكمل كلامه وبيقول له بس انا دلوقتي فهمت، انت اكيد من الخوف جوه وافقت انك تكون عبد ليهم، عشان انا سمعت ان معبد التنين الاسود ما فيهوش رحمه وبياكلوا الاشخاص وبيقرقشوا عظمهم. بس تيان بيقول له الكلام ده لما انت اللي تدخل يا معلم. فكارمن بتساله وبتقول له يعني معبد التنين الاسود كده هيوافق انه يحل خلافاته مع عائله يونج؟ بس قبل ما عمنا تيان يتكلم بيخرج المعلم وبينده على كارمن وبيقول لها لو سمحتي مش انت كارمن مديره اكبر شركات لعائله يونج وكمان البنت الوسطى لعائله يونج مش كده؟ فكارمن بتقول له ايوه اقدر اساعدك بايه. وفي اللحظه دي بيتدخل المعلم شياو وبيرمي ودانه عليهم، والمعلم بيصدم الكل وبيعرفهم ان معبد التنين الاسود هيخصص جزء كبير من المينا لنقل وخدمه كل بضايع عائله يونج. والمعلم بيكمل كلامه وبيقول لها مش بس كده كمان، ده معبد التنين الاسود هو المسؤول بعد كده عن تامين كل البضايع بتاعتكم، يعني بالبلدي كده يا معلم دي بدايه صفحه جديده. فكارمن وشياو مش بيكونوا مصدقين نفسهم من الصدمه، لان معنى كده ان تيان قدر يقنع معبد التنين الاسود وبكده يقدر يكون حل اول عقبه. وفي اللحظه دي تيان بيكون مستني كارمن في السياره وبيقول لها كل ده تاخير، يبقى فكريني اجر سواق غيرك. وعلى الجانب التاني بتكون عائله يونج كلها مجتمعه، والسيد الكسندر بيسال الخادمه لو في اي اخبار جديده، بس الخادمه بتقول له لحد دلوقتي مفيش، لكن الرجاله اللي انت زرعتهم عشان يراقبوا تيان بياكدوا ان هو دخل معبد التنين الاسود. فالكسندر بيقول ده طبيعي يعني، عشان انا كنت متاكد ان الولد ده هيموت موتة بشعة تليق بيه. بس الخادمة بتسكت شوية وبتقول ان تيان خرج سليم. فالابن الاكبر لعائلة جيانجو بالمناسبة اللي اسمه مرقس بيسألها وبيقول لها انت بتقولي ايه؟ اكيد بتهزري مش كده؟ وماري بتقول لهم شفتوا انا كنت متأكدة ان تيان هينفذ وعده. بس مرقس ما بيكونش مصدق وبيطلع تليفونه وبيعمل اتصالاته عشان يتأكد، وبيتصدم ان الخادمة معاها حق وتيان فعلا خرج سليم، وبكده يكون حل اول عقبة من ال8 عقبات. فالكسندر بيقول غريبة سيد معبد التنين الاسود بنفسه موافق، هو مش سيد معبد التنين الاسود ده يبقى الطاغية تشونج؟ ازاي بقى تشونج وافق انه يكون خادم لينا بعد ما كان اكبر عدو لينا؟ انا مش مصدق ان الولد ده قدر يعمل كل ده بسهولة. فمرقس بيتعصب وبيقول لالكسندر لا طبعا مش كده، اكيد اللي حصل مع تيان ده مجرد حظ مش اكتر، ولسه قدامه 7 عقبات اما نشوف بقى المغفل ده هيعمل ايه. ومرقس بيكمل كلامه وبيطلب من الكسندر انه يجي معاه، ومرقس بيعرف الكسندر ان تشونج طلب مقابلتهم بعد 3 ايام، فعشان كده لازم نستعد كويس لان عائلة يونج لازم تاخد حقها من معبد التنين الاسود. وانا بقترح اننا نستغل الفرصة دي ونعمل حفل زفاف بعد المؤتمر. فالكسندر بيقول له فكرة كويسة جدا، بس لو تقدر تنفذها بشكل مثالي فانا موافق طبعا. فماري طبعا ما بيعجبهاش الكلام ده، فبتقول لهم يعني ايه الكلام ده؟ انتوا بتهزروا ولا ايه؟ بس والدها الكسندر بيعرفها ان مرقس ساعد عائلة يونج كتير، ولولا ما كانش زماننا وصلنا للمنصب ده ابدا وبقينا اقوى عائلات مدينة التنين. يعني برضه مرقس احق بيكي من الولد ده، ان كل اللي عمله انه اقنع تشونج بالانضمام لينا وخدمتنا كمان. والكسندر بيكمل كلامه وبيقول لها بس انا وعدتك، وزي ما مرقس قال ان حفل الزواج بعد 3 ايام ودي المفروض المدة اللي طلبها حبيبك العبيط ده، فخلينا نشوف هيعمل ايه في المدة الصغيرة دي. فماري بتقول له بالظبط هم 3 ايام وهتشوف تيان هيعمل ايه، عشان وقتها بس هتفهم انا ليه اخترت تيان. وبنرجع لعمنا تيان اللي بيقول لكارمن انا ساعة بالظبط وراجع لك تاني، اياك تغيبي وخليكي دايما جنب التليفون عشان ممكن اتصل بيكي في اي لحظة. فكارمن بيجي لها ايرور وبتقول له ايه ده يا اسطى انت فاكرني
فاكرني السواقه بتاعتك ولا ايه؟ بس في اللحظه دي تيان بيجيله اتصال من تشونج، وتشونج بيعرفه انه خلص كل حاجه يا معلم، ودلوقتي بقى العقبات السبعه حبايب لعائله يونج. واول لما عرفوا انك عايز تتجوز بنت الكسندر فتقدر تقول ان كل حاجه تمام والكل هيحضر الاجتماع بعد 3 ايام. فتيان بيقول له احنا لو جبنا سيره الجدعنه اسمك لازم يتقال. فتشونج بيقول له كله بامرك يا سياده الزعيم، وبيقول له انا عملت كل اللي عليا، جه دورك بقى، لانك انت الوحيد اللي هتقدر تخلي عائله يونج تتربع على عرش مدينه التنين. فتشونج بيقول له قبل ما انسى، زي ما انت طلبت مني فانا دعيت عائله يي للاجتماع زي ما انت طلبت مني، واكيد بما انهم عائلتك يبقى هينوبهم من الحب جانب، وكل شركاتهم هترتفع اسمائهم بشكل اسطوري. فتيان بيعرفه انه مش مهتم اصلا بعائله يي، وبيقول ده انا كنت عايز اقهرهم اصلا، لان لما استوليت على ذكريات تيان اكتشفت انه فاشل والكل كان بيعاملوا اسوأ معامله، فازاي بقى اخدمهم واديهم مكافآت؟ ده انا المفروض اخلص عليهم واحد ورا التاني، بس مش مهم لانهم حقودين كلهم مهما كانت حجم ثروتهم، فالكل هيتجلط مني. وفي اليوم التاني تيان بيروح لمنزل والده بسرعه، ووالدهم بيعتذر انه طلب منهم الحضور فجأة، بس هو حاسس ان هي دي ساعته الاخيره، ووالدهم بيقول انا جمعتكم هنا عشان اقسم ثروتي عليكم، وكمان عشان احدد مصير شركه عائله يي واسمها التجاري. فابنه كيفن بيقول له ما هي معروفه يا والدي انا الاكبر وانا الاحق بالاداره، عشان انا بقالي سنين في المجال ده وعندي خبره واسعه، يعني ارتاح انت كده وانا هدير كل حاجه وكانك موجود. وزوجته تينا بتعرفه ان شركته هتكون بامان مع المعلم كيفن، بس تيان بيقول له اياك تتكلم عن الامان، ده انت اكبر خاين لعائله يي والوالدنا كمان باماره العمليات السريه اللي انت كنت بتعملها، لان مفيش اي حد بيراجع الحسابات من بعدك، فازاي عايز تكون انت المسؤول عن عائله يي بعد ما والدي يتوفى؟ فوالده بيكون فرحان وبيقول له انت اخيرا اتكلمت، قول لي يا تيان انت عندك اي افكار نطور بيها شركتنا؟ فتيان بيقول له اكيد طبعا انا هساعد العائله دي انها تعتلي القمه. فتينا بتضحك عليه وبتعرفه انه اكيد بيهزر، وبتقول له ده عيل سكري وفاشل وبيقعد يقول كلام كتير اكبر من حجمه، ده غير انه اساسا عمره ما عرف اي حاجه عن الشركه بتاعتنا. وتينا بتكمل كلامها وبتسال والدهم لو يعرف اللي حصل في اجتماع السماء، وبتقول له اللي عمله تيان ده سبب عداوه كل العائلات لينا. فوالدهم بيسالهم في ايه اللي حصل، انا مش فاهم اي حاجه، وايه موضوع العداوه ده؟ فكيفن بيقول له يا والدي انت عشان كنت مريض ومش بتروح للشركه فطبيعي انك ما تعرفش حاجه، بس المعلم تيان فضل يقول تفاهات كتير زيه عشان يتجوز ماري بنت عائله يونج، ودلوقتي هو مطلوب منه انه يحل العقبات الثمانية، وبسبب كل العته ده فقادة الشركات المنافسة لعائلة يونج اصبحوا اكبر اعداء لينا احنا كمان، وكل العائلات ذات الصلة بيهم بدأت تضطهدنا، والشركة لو ما اهتمناش بيها هتنهار هي كمان. فوالدهم بياخد انفاسه الاخيرة وبيسأل تيان هو الكلام ده حقيقي؟ فكيفن بكل عصبية بيقول له ايوه يعني انا هكدب عليك ليه؟ ما هو انا اللي هستولى على الشركة دي عشان انا الاحق بادارتها، لاني ضيعت 10 سنين من عمري في الشركة دي عشان تفضل الشركة شغالة وما تعلنش افلاسها، وكل ثروات عائلتي كلها بسبب مجهودي وتعبي طول السنين دي، فمستحيل اسيبها للغبي ده ياخدها مني. بس في اللحظة دي بيقطع كلامهم واحد من الامن اللي بيدخل بسرعة وبيعرف الكل ان كبير خدم معبد التنين الاسود شو والمعلم الاكبر تاي واقفين بره وعايزين يدخلوا. فكيفن بيستغل الموقف وبيقول لوالده اديك شفت بنفسك، انا متأكد ان كل ده بسبب تيان، واكيد هم جايين عشان يشتكوا ليك من تيان. وبعدها بيدخل تاي وشو والمعلم تاي بيتقدم وبيقول لتيان انا اسف اننا مرحبناش بيك بشكل مناسب. فوالدهم بيتصدم وبيسألوا ايه سبب الزيارة الكريمة دي، وتاي بيقول له ان السيد تيشونج بعتني ليك بدعوة تشريف خاصة عشان تحضر اجتماع كبير جدا لعائلة يونج كمان 3 ايام. وتاي بيكمل كلامه وبيقول لتيان انا اسف جدا يا سيد تيان عشان انا كنت واقح معاك جدا في المرة الاخيرة. ووالده ما بيكونش مصدق نفسه بيقول ازاي انا مش فاهم حاجة، هو ليه تاي المعلم الاكبر في معبد التنين الاسود بيحترمك بالشكل ده؟ وكيفن بيقول فعلا ازاي ده حصل، وبعدين انت تعرف تشونج منين؟ فتيان بيقول له ده الفرق بيني وبينك يا معلم. وتيان بيفضل يضرب في كيفن بتنمر وبيقول له انت بتشتغل زي العبيط وبتنفذ الاوامر، اما انا بقول وبعمل وما احتجتش 10 سنين زيك يا عبيط، بالعكس ده انا كل اللي احتاجته 10 دقايق بس في معبد التنين الاسود، فانت بقى سرقت معظم ثروات عائلتي، اما انا بقى فبساعد العائله انها تتربى على
على قمة عائلة التنين. شفت بقى الفرق بيني وبينك يا هبل؟ فوالده بيقول له لا برنس يالا يا تيان، انا ما كنتش متوقع منك انك تعمل الانجاز ده، لا وفي وقت صغير جدا، عشان كده كل حاجة في الاجتماع ده تخص عائلتي انت اللي هتبقى مسؤول عنها، وانا متأكد انك هترفع راسي قدام الكل. فكيفن ما بيكونش مصدق نفسه وهيتشل من الغضب. ويا ترى ايه اللي هيحصل بعد كده؟ ويا ترى كمان ايه اللي هيحصل في الاجتماع؟ وهل فعلا المعلم تيان هيتجوز الاميرة ماري؟ ده اللي هنشوفه في القسم الجاي ان شاء الله. فما تنساش تحط لايك وتشترك في القناة عشان تشوف كل حاجة جديدة تنزل بإذن الله. اذكر الله وصلي على النبي. اشوفكم الفيديو الجاي، سلام.